فمع الملاحظة الأولى تقول الملاحظة: ما الفرق بين العلامات التالية؟ هذه العلامات من علامات الضبط، فما الفرق مثلا بين العلامة الأولى والتي هي رأس الخاء من غير نقطة، والتي اخترعها الخليل بن أحمد الفراهيدي رحمه الله وأخذها من أول كلمة خفيف، فنقول لها رأس الخاء من غير نقطة. وما الفرق بين هذا السكون المستدير المفرغ الوسط وكذلك بين هذا الصفر المستطيل، الصفر الذي نراه في اللغات الإنجليزية وغيرها؟ فما الفرق بين هذه العلامات الثلاث؟ فرأس الخاء من غير نقطة يدل على ثبوت الحرف خطا ولفظا، كما في قوله تعالى: من آمن. من آمن، لاحظوا هذا السكون أو هذا رأس الخاء الموضوع فوق حرف النون، من. فإذا رأينا هذه العلامة فهذا يدل على ثبوت الحرف خطا ولفظا، ويدل على السكون كما مر معنا، يدل على السكون ويدل على الإظهار. نعم، فهذه هي مهمة هذه العلامة، علامة رأس الخاء من غير نقطة. وأما السكون المستدير المفرغ الوسط فيدل على ثبوت الحرف خطا وحذفه لفظا، فالحرف نراه مكتوبا إلا أننا لا نقرأه، كما في قوله تعالى: أولئك. فلاحظوا هذا السكون المستدير المفرغ الوسط الموجود فوق الواو، فلا أحد يقرأ فيقول أولئك، إنما نقول أولئك. ولو أردنا أن نهجئ هذه الكلمة فنقول همزة مثلا، همزة ضم أ، لاحظوا لام فتح ألف لا، أولى، هكذا، ولا ننظر إطلاقا إلى الواو لأنها ثابتة فقط في الخط ولا تلفظ. فالسكون المستدير المفرغ الوسط يدل على ثبوت الحرف خطا وحذفه لفظا. وأما هذا الصفر المستطيل فحصرا مع الألف، لاحظوا ووضعناها باللون الأحمر كلمة الألف، فهذا الصفر المستطيل يدل على سقوط الألف وصلا وثبوتها وقفا، كما في قوله تعالى: أنا خير. أنا خير، لاحظوا. فإذا أردنا أن نقف على الكلمة الأولى فنقول أنا. أما إن أردنا أن نصل هذه الكلمة بالكلمة التالية فنقول أنا خير. أنا خير، هكذا. إذن هذا تعريف بهذه العلامات الثلاث. الآن عندنا مقارنة بين هذه العلامات. لاحظوا ففي قوله تعالى: واخفض جناحك، لاحظوا وجود رأس الخاء من غير نقطة دلالة على ثبوت، أولا ثبوت الضاد لفظا وخطا، ودلالة أيضا على سكونها وعلى إظهارها. لاحظتم إخواني؟ فنقول واخفض جناحك، واخفض جناحك، ولا أحد يقول واخفض جناحك فيضغم الضاد في الجيم، فهذا لا يصح. إذن يدل رأس الخاء من غير نقطة على ثبوت الحرف لفظا وخطا وعلى سكونه وعلى إظهاره. الآن بين يدينا هذا المثال: والسماء بنيناها بأيد. إذن قارنوا بين رأس الخاء من غير نقطة من جهة وبين السكون المستدير المفرغ الوسط، وهذا ترونه بوضوح في الكلمة الأخيرة، في كلمة بأيد. فكما ذكرنا سابقا فإننا نحن نقرأ الحرف الأول، نقرأ الياء الأولى، وأما الياء الثانية والتي عليها هذا السكون المستدير فهذه الياء لا نقرأها، فنقول بأيد ونقرأ الياء الأولى. نقرأ الياء الأولى لأنه يوجد عليها رأس الخاء، ولا نقرأ الثانية لأنه عليها السكون المستدير المفرغ الوسط. فإذا أردنا مثلا تهجئة هذه الكلمة فنقول مثلا كلمة بأيد، فنقول باء كسر بي، همزة فتحة أ، بأ، ياء سكون أي
بأي، دال كسرتان، دن بأيد، فلم ننظر إطلاقا إلى الحرف الذي عليه السكون المستدير. لماذا؟ نعود ونكرر: لأن هذه العلامة تدل على أن هذا الحرف ثابت في الخط فقط ولا يلفظ أبدا. الآن إخواني قارنوا بين هاتين العلامتين، وهذا مثال يعني جيد بين السكون المستطيل من جهة، وبين بين الصفر المستطيل من جهة، وبين السكون المستدير. فكيف نقرأ قوله تعالى: وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. فالصفر المستطيل في الكلمة الأولى كلمة قوارير يدل على ثبوت الألف وقفا، فإذا وقفنا: وأكواب كانت قواريرا، لاحظوا، وتحذف وصلا فتسقط الألف في الوصل، فنقول: وأكواب كانت قوارير، هكذا. إذا قلنا قوارير في الثانية. لماذا؟ لأن الألف في كلمة قوارير الثانية هذه الألف وضع فوقها السكون المستدير المفرغ الوسط، إذن فهذا يدل على أن هذه الألف الموجودة في هذه الكلمة، هذه الألف تسقط في اللفظ ولا تنطق أبدا، إنما هي فقط ثابتة في الخط. فإذا وقفنا مثلا هنا نقول، فإذا قرأنا الآيتين فنقول: وأكواب كانت قواريرا، ونقول: قوارير من فضة، هكذا. إذن سنقف الآن على كلمة قوارير الأولى فنقول: قواريرا، وأما الثانية فنقف عليها قوارير. لاحظتم الفرق إخواني بين علامة الصفر المستطيل الأولى وعلامة السكون المستدير المفرغ الوسط. نعم، بهذا الشكل. وفي الختام، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة، وكذلك فعلوا الجرس حتى تصلكم الدروس أولا بأول، كما أسعد بتلقي آرائكم ومقترحاتكم في التعليقات، والحمد لله رب العالمين.